هاي هاي. كيوت. بتعمل ايه هنا؟ بتعمل ايه هنا لوحدك؟ فين اصحابك؟ فين اصحابك؟ انت لوست؟ ها؟ ازاي حد يضيع حاجة حلوة كده زيك؟ انت بتعيط؟ ريقي نشف وانا عمال اقول للناس محدش يربي كلاب، مش قد مسؤوليه تربيه كلاب، ما تربيش كلاب. احنا كبشر للاسف الشديد نفسي ثم نفسي ثم نفسي ثم الاخرين دول عادي، ما عندهمش احساس ايا كان انسان ولا حيوان. ليه تفكر في نفسك؟ بيبكي المسكين بيبكي، انت واخد على كده، واخد على انك تسيب ورا ظهرك، واخد على الغدر، واخد على الخيانه، واخد على الكذب، واخد على انك تضر غيرك. دي روح ربنا سبحانه وتعالى خلقها، بتحس اكتر منك انت، كل حياتها هو انت، كل همها انها تحافظ عليك انت. لكن انت بكل سهوله تسيب وترمي وتمشي عادي. ده هياكل ازاي ويشرب ازاي ويعيش ازاي في الشارع؟ لا مناعته هتساعده ولا هو مؤهل انه يعيش في الشارع زي بقيه الحيوانات اللي عايشه في الشارع واتربت في الشارع وواخده على تربيه الشارع. ليه؟ استفدت ايه؟ فكرت في نفسك وخلاص؟ مش لاقي مكان رحت رميه في الشارع. الكلب بيبكي وانت مقضي حياتك شغل وعايش واتفسحت ورحت وجيت، والله اعلم انت عملت، انت راميه حتى بالليش بتاعه. مفيش يا جماعه ما حدش يربي كلاب، سيبوهم، ربنا سبحانه وتعالى اللي خالقهم هيوديهم لناس اولى بيهم. لكن انت ليه تاخده من البدايه؟ يعني انا واحد من الناس بدات وخدت قرار ان انا اربي كلب، خلاص حياتي يا حياته، يا انا اموت يا هو يموت. لو انا هسيبه او هتخلى عنه في يوم من الايام، ما جابوش من البدايه، احسبها صح. لازم يكون عندي القدره والمسؤوليه والمكان واكون مؤهل ان انا اربي روح ربنا سبحانه وتعالى خلقها، لان دي امانه ربنا سبحانه وتعالى حطها في رقبتك. تيجي انت بكل سهوله لمجرد بس ان انت عندك مشوار ما او سفريه ما او هتغير مكانك او ده او ده، بكل سهوله وبكل بساطه كده ترميه في الشارع. روح اتعلقت بيك انت، كل نفس بتتنفسه عايشه بتحلم على انها تسعدك. احنا كبشر الله يهدينا. فين اصحابك؟ انت لوست؟ ها؟ ازاي حد يضيع حاجة حلوة كده زي